هلا والله شباب وبنات، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعنا لكم بمقطع جديد اعزائي المشاهدين والمشاهدات في كل مكان. انا اخوكم عموري يحييكم من فيديو جديد. حبايب قلبي، مستعدين الى حلقة مليئة في الضحك وال memes الخرافي على برنامج اطفال. هذا البرنامج اسمه اربح ويانا. بعد المونتاج واضافات ال memes صار اضحك ويانا. ما راح تصدق؟ بكيفك، بعد مشاهدتك لهذا الفيديو راح تصدق. حط السماعات واندمج ويانا بالفيديو. بس قبل لا ندخل، تدرون شريد منكم؟ انه تدعمونا ب like، تشتركون بالقناة اذا كنتم ما مشتركين، واذا كنتم مشتركين فشكرا لكم. اذا ناسي ما مفعل زر الاشعارات، فعله الان حتى يوصلك كل فيديو جديد ينزل بالقناه. فجرون من هذا المقطع لايكات يا ابطال. Let's go. Okay حبايب الله. قلبي. ونلتقي بالحلوين. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ جنة. قلت لك السلام عليكم، مو اسمك. Okay. شلونك؟ زينة. شنو اسمك؟ جنة. عاشت الاسامي والحلوة. وعليكم السلام. اللهم قوي ايمانك. السلام عليكم. عليكم السلام. شنو اسمك؟ محمد علي الربيعي. محمد، شنو اسمك؟ يعني اسمك فقط. يا صف يا محمد؟ أنا اسمي مؤمن عدد. والله العظيم عيب، شنو دعاء؟ يا اخي والله العظيم حتى انا اختيار. كم نسبة المياه في الكرة الأرضية؟ هواي. الله الله عليك، الله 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 الله، okay. الحين أني أريد منك نشيد اللي محضرته لنا. شنو أنت ايش حافظة؟ أنا حابة أسمع المعصومين. تفضلي. ايه يلا، ايه يلا. غطوه غطوه غطوه، يلا ما يخالف ما يخالف. Okay. أريد منك أنشولة. شو لا؟ اي نشيد، مو انشولة. شنو انشولة؟ انت منشول. انظروا يا جماعة الخير، إنه رجل يلا. كوميدي. بيخلي. هيا لنقهقه قه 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 قه. نشيد. موطنين موطنين. مواطنين. الجهال. الجهال يا اصدقائي، صايرة معركة بحلقة. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك، والله العظيم كارثة. يا بط يا بط اصبح بالشط طلع قل السمكة طلع. ايه يلا. اجت الشبكة مينو عنها ترجي. يا بدي أوفي كافي. خفوي خفوي. كافي، ها هي، شكرا شكرا لك، شكرا شكرا، موتي لي الولد. Okay نكمل. شلونك؟ اريد منك انشودة. سيدي. اي نشيد. السلام عليكم. الله وعليكم السلام يا عز، فدوى قلبك يا فدوى قلبك، شنو انت قشطه؟ Okay. شكرا، عفوا. هذا البرنامج اسمه اربح ويانا، وانا غيرته سميته اضحك ويانا. Okay. السلام عليكم. أنا زماني ما يسمع صوتك، زماني ما يسمع. يا اخي ال memes ضايف له اضافات كارثية والله، حرفيا حرفيا ابداع. Okay. البيضة اللي احنا ناكلها بالبيت، شنو بداخلها؟ بيضة. ما لا مستحيل. تقف صديقنا. السلام عليكم. وعليكم. لا لا لا. شنو اسمك؟ ايش دخلك؟ ها؟ حيدر. حيدر، يا صف؟ ايش دخلك انت؟ ثالث. لا بربك. ثالث. بما انه انت ثالث فخلينا نسألك باللغة العربية، يعني الأحرف. ولد شو، لو سالتيني انا ما راح اعرف اصلا. سين هذا الطفل البريء. ثالث حرف من اللغة العربية. يا الله. تاء. تاء. رابع حرف. تاء. سبقوني يلا، سبقوني يلا. تاء، أحسنت. تربح صديقنا جائزة. على راسي على راسي. على راسي. لكن حافظ لنا أنشودة، آية قرآنية، دعاء. هالحالة هذه يا ربي. نشيد. تفضل. من أنا؟ مخلوقة غريبة صغيرة عجيبة، أعمل باستمرار في الليل والنهار، أعيش في خلايا كثيرة زوايا، أطير في الأشجار والزهر والثمار، إذا لا، أتيت هذا عندي الطفل وجدت حلوى مبدع، الشهد من مبدع، عسل مبدع مصفى صراحة. تاكلها بتصفى، فهل عرفت رسمي وما أنا وما اسمي؟ عافية. ما اسمك؟ حيدر. لا، أنت هاي النشيد أعرف اسمك حيدر. النشيد. من أنا؟ النشيد أعرف من أنا، بس أنت قلت ولا هل عرفت من أني، من اسمي؟ من غنيت عنها؟ هي من أناسب. يا بدي كم تكلفتي. يعني انت نحله. أنا زربة يذبون بالحمام ويذبون عليه مي حتى توقع بالبلوعة. ليش؟ ليش لا لمس؟ فضل السمكة لما نطلعها من المي شنو يصير بيها؟ يشقوها. يا صحيح، يشقوها وينظفوها ويملحوها. صحيح، جواب يعني بالنسبة للطفل كلش ممتاز. يشقوها وبعدين؟ بعدين يشووها وياكلوها. صحيح. فيها طعم خيالي يا ابطال. بس هي من نطلعها من المي تموت لو لا؟ لا. ماما شنو حابة؟ أمي أحب الناس الأم من الروح تؤتيني على من لا يبقى على مهدي تقطين تغاب علي من برد ومن حر تحميني. عافية عافية. أها ما فهمت. ولا يا صف ثاني. ثاني، يعني قد عمرك؟ 5 سنوات. شلون صرت أول 5 وأنت بعد ما مسجل؟ بطلات، السلام عليكم. سارة. يعني ما والله يعني. وعليكم السلام. ايش بيك؟ ايش بيك؟ مشاكل ايش بيك؟ بطلة. السلام عليكم. يا اخي ايش بيك ذني؟ صدق كذب. رقية من وين؟ أنا من العراق. بس ركزوا علي، زربوا علي. لا لا لا. بمحافظة كربلاء. وانا اسف جدا جدا جدا. شنو فائدة الزعانف للسمكة؟ خليها تمشي. يعني ما يصير. كم تبلغ نسبة المياه في الكرة الأرضية؟ 99. ها لا لا لا. نغرق هي. يا اخي شو الاسئلة؟ هو طفل. اسمع. حلوات، السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. عدد لاعبين كرة السلة؟ 5 أكيد 5. 24. وش خايف؟ شنو مظاهرات؟ هذا سلمني على العيله شنو؟ شلونك؟ تينا. شو اخبارك؟ تينا. عدد لاعبين كرة السلة؟ لا يا الكعبة. ما ندري. والله ما ندري صدق. سؤال، ايش قد محافظات العراق؟ 12. لا حول ولا قوة. اتكل على الله واشتغل رقاصه يلا. حيدر ياسر؟ رابع. يعني ايش قد عمرك؟ 14. يما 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 قاسم يما يما يما. اوكي. بيون نتذوق الطعام. بالخاشوقة. الله، انا اختفيت. انا اختفيت، اللسان صدق انا اختفيت. كم عدد الكواكب في المجموعة الشمسية؟ مش هذا السؤال؟ كواكب ايش قد عددهن؟ 10. مريض هسه حاليا، جسمي كله مشنج، راسي سكر صعد عندي، ضغط صعد عندي مرة ناس. شنو اسمك؟ سيدنا أحمد محمد أبو طحين. هذا اسمك كله؟ بعد قولي عشيرتك. مش عارف اقول لك ايه بس. يا اخي والله العظيم يا اخي والله. يلا bye bye شباب، bye bye، اشوفكم في فيديوهات قادمة، bye bye.